ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين احبابي؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحايك؟ لاباسك بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. اليوم كما العادة عندنا ردة فعل جديدة من اقتراح ديالكم. كنشكركم لانكم لبيتوا الطلب ديالي. بالامس البارح قلت لكم باغيه واحد، يعني عطوني اقتراح على ولايه، واحد الولايه، ولايه بجايه، والحمد لله يعني كان تجاوب من عندكم. كنشكركم بزاف بزاف يا اللي يعني يا اللي صيفطوا ليا في التعاليق او اللي رسلوا ليا في الانستغرام، في الرسائل ديال الانستغرام. كنشكركم بزاف بزاف بزاف. ويعني اليوم قررت ندير ردة فعل على مدينة بجاية. تحية لبجاية والناس بجاية بصفة خاصة. بجاية كما كيعرف الجميع اللي كتزخر بواحد المناظر طبيعية من أجمل المناظر الطبيعية في العالم، وهي عاصمة الحماديين، الدولة الحمادية كما قلت لي في التعليق وكما قريت عليها. يعني واحد المنطقة، واحد المدينة اللي هي قطعة من الجنة، ما شاء الله. واحد الطبيعة، واحد الروعة في الطبيعة، وفي داكشي كما صورها الله سبحانه وتعالى، زوينة بزاف، غاية في الجمال سبحان الله. روعة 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 بزاف، زوينة بزاف بجاية. يعني الجمال والطبيعة، ويعني كما ما جاش سميت يعني بلؤلؤة الجزائر، اللي هي بصراحة اللؤلؤة بزاف زوينة، لؤلؤة بزاف يعني لؤلؤة تستاهل داك الاسم، لؤلؤة بزاف نيت نقول لؤلؤة بزاف ماشي مشكل. اليوم غادي نشوفوا منطقة القبائل الصغرى. تحية الناس القبائل كما كتقولوا، اللي هي بجاية. يلا بقاو معايا نشوفوا بجاية. غنبداو لا فيديو كما قلت لكم، وما غاديش نوقفوا، غنحاول نقول لكم على يعني على الموقع الجغرافي ديالها، وحنا كنشوفوا في الجمال ديال بجاية. نبداو بسم الله. مدينة بجاية يعني هي بالامازيغية، لا تنقص شويه الصوت ونخليكم تشوفوا ونكتشفت انا معكم ولما لا. بالامازيغيه لانها هي كما قلنا منطقه القبائل الصغرى، يعني في الجيت او بالجيت، وسميت ايضا بصالداي والناصريه وبوجي. وهي مدينه جزائريه تقع على ساحل البحر الابيض المتوسط. دابا نحط الموقع الجغرافي ديالها، وتعتبر من أهم المناطق السياحية في الجزائر. الصراحة تستاهل نظرا للأماكن الخلابة المتوفرة فيها، يعني فيها شي بلايص ما شاء الله فوق الخيال. شو تبارك الله الطبيعة كيفاش دايرة، ما شاء الله. واو، ثلوج مع الأوراق متساقطة، اللون ما شاء الله واعرة بزاف. فيها بزاف الأماكن خلابة والسياحية، كقمة قرايا ورأس كربون وقمة القرود وقصبة مدينة بجاية وشلالات. كما كتشوفوا فيها شلالات روعة، من أجمل الشلالات في الجزائر. وجزيرة جربة ببوليماط. قولوا لي جزيرة جربة كاينة في تونس؟ يمكن تسمع جربة في تونس، واش كاينة حتى في الجزائر؟ جزيرة جربة ببوليماط كاينة في الساحل الغربي. لو كانت تقصدوا تونس يقولوا الساحل الشرقي، لان الغربيه تكون جايتنا شويه. ما شاء الله روعه روعه. شو المناظر فيها، شو البنيات، شو كتشبه شويه لتيزي وزو. تبارك الله الصراحه. في كل ولايه خصوصا شمال الجزائر، ملي كنشوف الطبيعه تنقول هذه زوينه، كنعاود نشوف كنلقى اجمل. تبارك الله كل مره كنلقى حاجه احسن من الاخرى كتنسيني فيها. هذا شي سد روعه ما شاء الله، واعره بزاف. هذا الفيديو من اقتراحكم النيت، ومرحبا بالناس الجداد اللي شاركوا في القناه. نسيت ما قلتهم، مرحبا بالناس القدام، نتوما مالي الدار. ما شاء الله زوينه بزاف بجايه. يا جبال زوينه، واو، سهول ما شاء الله.
واخا في هاد لي فيديو اللي عندي هاد الجوج ما فيهمش وسط المدينه السونتر فيل، فيها مركزين بزاف على الطبيعه ديال بجايه، ولكن ما شاء الله يعني هذا ان شاء الله الا كتب الله نزوروها، علاش لا، زوينه بزاف الصراحه، واعره. كما كتشوفوا سالا الفيديو الاول ما رديتش ليه البال، ديما كنبقى ساهيه حتى ما كنديرش بالي مع الوقت، كندير بالي مع الفيديو شنو فيه، المحتوى اللي فيه. كما شفتوا سالا الفيديو الاول، دابا غادي نحاولوا ركزنا هذا الفيديو على راس كربون، غادي نشوفوا الجبل فين كاين المناره، وشوفوا داك الصور اللي فيه. المهم خليكم معايا نشوفوا الجمال، نكملوا الجمال. واو. L'Algérie, mon pays, regorge de merveilles et de paysages d'exception. J'ai voulu voir un endroit qui a piqué ma curiosité, le pic des Singes, un sommet au nord-ouest de la ville de Béjaïa. Au premier plan, la ville, une immense baie entre mer et montagne qui regorge de trésors. Un lieu pittoresque qui donne envie de se promener à pied pendant des heures. شوفوا معايا هنايا، شوفوا معايا واخا باش نقطع فيه كيهضر. شوفوا معايا هذا جاني، ماشي جاني وانما راه باين. اكيد كلكم غتكونوا كتقولوها بحال صور الصين العظيم، يعني داك الصور اللي كاين في الصين بحال شو طويل وغادي وسط الجبل حتى المناره، على ما اظن واصل. واو. Admirer la beauté des paysages. Nous sommes ébahis par cette vue aérienne qui nous offre un panorama paradisiaque. Pour assouvir cette curiosité, j'ai décidé de mettre le cap sur le Cap Carbon. Un phare d'atterrissage à 225 mètres au-dessus du niveau de la mer. Ce qui en fait un des plus hauts phares de la Méditerranée et le plus haut phare d'Afrique. داكشي علاش شو كيفاش عالي قريب الى السحب، داكشي علاش يعني في الارتفاع ديالو 220 متر فوق سطح البحر، يعني مما جعله واحدة من أعلى المنارات في البحر الأبيض المتوسط، وأعلى منارة طبيعية في العالم. ما شاء الله. À mesure que la brume se dissipe devant moi, un sentier boisé qui descend jusqu'à la mer se dessine. Un couronnement magnifique pour ce lieu majestueux qui forme une corniche. داكشي علاش كانت يعني
مدينة بجاية كذلك تسمى بعاصمة الحماديين، لأن كانت عاصمة الدولة الحمادية، حيث شهدت يعني المدينة ازدهارا حضاريا كبير في عهد الدولة الحمادية. يعني حتى المرفأ ديالها كان قديم على ما أظن، وكما وصفها الإدريسي العالم العربي المسلم الإدريسي، وصف مدينة بجاية. شوفوا الوصف، أنا نحط لكم الصورة ديال الوصف ديالها قبل ما يسالي لا فيديو، نسيت كنت نحطه في الفيديو الأول ونسيت، بديت الثاني غنحط لكم الوصف وغادي تشوفوه نقرا لكم. عاد نكملوا هاد الشويه اللي بقى، ما بغيتش الصراحه نقطعوا نستثنيه من لا فيديو. انا في بالي باش نحط هذا الوصف حيت عجبني، شفتو قريتو عجبني، قلت ضروري غنحطو، نسيت ما حطيتوش في الفيديو الاول وغادي نحطو لكم في هذا الفيديو الثاني. ولو انه ماشي ما عنده صله، هو عنده صله بمدينه بجايه، ولكن خاصني نحطو في الاول ماشي مشكل. الوصف هو قال لك وبجايه في وقتنا هذا مدينه الغرب، يعني كانت مدينه الغرب الاوسط وعين بلاد بني حماد، والسفن إليها مقلعة وبها القوافل منحطة والأمتعة إليها برا وبحرا مجلوبة والبضائع بها نافقة، وأهلها مياسير كانوا تجار يعني ميسور الحال، وبها من الصناعات والصناع ما ليس بكثير من البلاد اللي فيها، قالك ما كاينش في أغلب البلدان. وبها دار الصناعة لإنشاء الأساطيل والمراكب والسفن والحرابي، لأن الخشب في جبالها وأوديتها كثير موجود. ما شاء الله، يعني كلشي كيتصاوب منها، كلشي يعني كلشي فيها، حتى الخشب كاين في أوديتها كما قالوا، كاين في الجبال ديالها. ما شاء الله. نكملوا لا فيديو. Taillé dans la roche. Un contraste entre une eau turquoise et des falaises imposantes tournant le dos à la Méditerranée qui lui envoie ses incessantes vagues douces. L'assaut de la montagne se poursuit à 660 mètres d'altitude sur le mont Goureya, un endroit qui se mérite puisqu'il faut arpenter 5 km de chemin pour y parvenir. Un dernier effort avant d'emprunter l'escalier en pierre qui nous mène à l'entrée du fort. On y découvre un lieu de vigie érigé au XVIe siècle par les Espagnols sur l'emplacement du tombeau de la sainte patronne Yemé Goureya. J'ai voulu vous montrer ce paysage de la Kabylie, aussi grandiose soit-il, c'est une infime richesse naturelle que possède l'Algérie. Cette nature cache bien des comportements condamnables, négligents voire absents envers l'environnement. Mes pensées s'arrêtent devant ces feux qui consument nos forêts, ces paysages, cette mer polluée et ces espèces menacées. Mon objectif est aussi de faire prendre conscience que rien n'est définitivement acquis. وصلنا النهايه ديال لا فيديو. سال لا فيديو، ما كرهتوش يكون طويل، ولكن ضروري عادي يسالي. الا ما سالاش دابا حيسالي من هنا شويه. تبدا تكونوا استمتعتوا معايا كما انا استمتعت معكم وعجبني بزاف وعجبتني بزاف بجايه. تحيه الناس بجايه، تحيه الناس الجزائر، تحيه الناس المغرب، تحيه الناس الامازيغ، وتحيه الناس القبائل ديال الجزائر والناس الشلوح ديالنا حنا ديال شمال افريقيا. تحيه الناس المغاربه، تحيه لولاد بلادي وبنات بلادي، وتحيه للجزائريين بنات وولاد والنساء والرجال وكلشي اللي كيشوفوني. مرحبا بكم، تحيه لكم من عندي، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم ان شاء الله. الا كتب الله ان شاء الله تفوت هاد الظروف الصعبه ويسر الله امورنا ان شاء الله. ومرحبا بالجميع ومرحبا بيا عندكم، وما كرهناش بطبيعه الحال تبادل الزيارات ان شاء الله ولما لا. ان شاء الله جاي الخير من هنا لقدام، نتمنوا الخير. تهلاو فراسكم بزاف، ونشوف ان شاء الله. كنتمنى نشوف اقتراحات اخرى كما هادو، كما تجاوبتوا معايا. وكنقول لكم باللي راه ما نسيتكمش، اللي صيفط شي اقتراح راه محطوط، ما دايراش في لا ليست نوار بطبيعه الحال، راه محطوط ان شاء الله. راه كلهم مكتوبين عندي، راني كندير شوي بشوي، سمحوا لي بزاف الا عطلتهم. وتهلاو فراسكم بزاف ونشوفكم ان شاء الله في اقتراح جديد وولايه جديده. وبالسلامه عليكم، باي باي.